ما حالا ما مشى الخال الخالي ونس ناس الهبايب الخال الخالي يزيد العمر ما مشى في شعبه والعجايز والبرايز يجعلون الغمر شايب والعذرة والنبى تعيد للشايب شبابه سج رجلك قبل لا يجعل على قبرك نصايب وخل منها جثة ولو ذب منها جذيابة ولا تخاوي عايب انت اصبح يقولون انك عايب كل طير له والف والموالف التشابة والمصايب ما تجي كل من اصحاب المصايب والسلف قد وتوال من حرف ما يكتذب لو يجيك ويعلن التوبة ترى ما هو بتايب ابتعد عنه وجنب عن طريقه واشتبابه ولا توسوس بالخيانة في البعد وفي القرايب من طرق باب الخلايق بالخيانة طرق بابه وانتبه من كلمة ترمي بها في عرض غايب لو يكون أكبر عدو ولا تكلم في الغيابة تسلم حزانك حزانك والله ما حالا ما مشى الخال الخالي ونس ناس الهبايب